صار تعشى فينا. تعال هنا تعال هنا تعال هنا تعال لا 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 ما حد. جلاله ربي ونعم الرب وأن نبينا من صارت بعد سقوط الموصل لبى النداء المرجعية، وهاي السنين قضاها كلها بالرمادي بقاطع الرمادي. هاي ثالث إصابة له، يعني 2 عبر انسلامات، وهاي الثالثة اللي استشهد بها. هذا قدر العراق، هذا قدر العراق، نتحمل.